تعالوا كده ايه نشوف السؤال ده. هو 58 years old man with 12-year history of smoking، يعني كلهم ايه هنا ايه smokers لمدة طويلة. عنده cough presents with fatigue, low fever, throat and nasal discomfort and right ear and neck pain. دي significant في الحالة دي وجود الرايت ear وايه والneck pain. بقى لها 2 months، يعني دي حالة ما هياش ايه سيمبل كده تتعدى، ده شهرين تعبان. ففي عندي الفاتيج واللو جريد فيفر، ثروت ونيزل ديسكمفورت، والاير بتاعته الرايت اير فيها بين والنك فيها بين. الفيزيكال اكزامينيشن تمبريتشر عاليه شويه وكلاودي ريد اير درام. شفنا الاير ده لازم تتشاف هنا طالما بيشتكي من اير بين. كلاودي ريد يعني في حاجه التهابيه فيها، وسوالون وتندر ليمف نودز على الرايت سايد بتاع النك. طيب هنا احنا بنتكلم في كونديشن مأثره على الساينسز والثروت والاير والنك في ليمف نودز. وتندر chest x-ray reveals multiple infiltrates في اللنجز، يعني في infiltrates متعدده لقوها او لقيناها ايه في اللنجز بتاعته. what is the most appropriate next step in diagnosis؟ شوفوا بالشكل ده الحاله اللي تيجي في سموكر، برضه سموكينج بيزود تندنس لانواع كانسرز كتيره منها النيزوفارينجيال كارسينوما. فدي لو حصلت هتديني ممكن الثروت والنيزل ديسكمفورت وتسد الايستيكيان تيوب، تقوم تعمل ايه ميدل اير انفكشن، وفي نفس الوقت ممكن لوكالي هتعمل ايه ميتاستاس الظاهره في النك في الليمف نودز. الوجود مالتيبل انفلتريتس في اللنجز ده يديني احتماليه ان السموكينج المده الطويله دي في العيان ده سن 58 والمده مده طويله مش 2 مانث زي ما شفنا هنا ما بيخفش، ان ده احتمال نيزوفارينجيال كارسينوما نتيجه السجاير وعامله ميتاستاسيس ايه في اللنج. ده اللي يخليني مخي يروح على اهم انفستيجيشن وات از ذا موست ابروبريت نيكست ستيب في الدايجنوز. مش معناها كل حاجه النيكست وان، ان انا قبل ما ادخل على اللنج بقى وقصه سي تي ويز بايوبسي والهيلمان الكبير ده، طب انا عندي حاجه ظاهره هنا ليمف نودز، ما اخد بايوبسي من الليمف نودز على طول. ما احنا بنحاول ايه قبل ما ندخل على الغميق بين حاجه واضحه قدام الليمف نودز وحاله احتمال نيزوفارينجيال possibly كانسر، ان في احتمالات ميتاستاسيس في اللنج، يعني مش لك الكومباينيشن ما بين الاثنين دول النيزوفارينجيال بروبلمز والاير والليمف نودز وفي اللنج حاجه احتمال ميتاستاسيس. فقبل ما ادخل على اللنج والقصص كده، طب ما انا عندي الليمف نودز ظاهره بايوبسي اوف ذا ليمف نودز ممكن ايه يعني تعمل تدول جوب يعني في الانيشال دايجنوز لو في كانسر سيلز او لا. وهنا التشخيص بتاع الحاله نيزوفارينجيال كارسينوما وذ ليمفاتيك ميتاستاسيس، وقلنا ضربه كمان سد الاستيكد عامله ايه اوتايتس ايه ميديا. البيوبسي اوف ذا سيرفايكال ليمف نودز از ذا بيست دايجنوستيك تيست. يعني ايه اللي يخليني اجري على اللنج واللي are likely to be metastasis، خدوا بالكم. يعني قبل ما اروح الميتاست ما انا عندي البرايمري هنا والليمف نودز بناخد منها عينه واشوف ادي النورمال تيشو بتاع الليمف نود، وادي لما حصل فيها نيزو فارينجيال كارسينوما شايفين شكلها بقى عامل ازاي. فيعني دي يعني الستريت فورورد النكست ستيب على طول طالما شكيت في كده اللي ظاهر قدامي الليمف نودز، ادخل اخد ليمف نود بايوبسي واشوفها الاقي ايه الصوره اللي ممكن تقول لي دي في نيزوفارينجيال كارسينوما، واللي حاصل في اللنج ده ما هو الا ميتاستاسيس جايه من نيزوفارينجيال ايه كارسينوما اللي لسه شايفين الحاله بتاعتها دلوقتي. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.